ولكن هذا الحديث يفيدنا ما كان عليه النبي صلى الله عليه وسلم من حرص على أن يقابل أهله أزواجه بفم زكي وبرائحة طيبة. يقول الله سبحانه وتعالى في محكم كتابه: ولهن مثل الذي عليهن بالمعروف وللرجال عليهن درجة والله عزيز حكيم. وروى الطبري وابن أبي حاتم عن ابن عباس قال: إني أحب أن أتزين للمرأة كما أحب أن تتزين لي، لأن الله تعالى ذكره يقول: ولهن مثل الذي عليهن بالمعروف. نعم، هكذا كان هدي نبي الله صلى الله عليه وسلم ومن حسن عشرته.